السلام عليكم، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير وتما تشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غندير معكم بريوش كيجي اكثر من رائع بدون توريق، معلقه ديال الزبدة كيجي اكثر من رائع، كيجي رطب بمعنى الكلمة. كنحتاج في المكونات جوج كيسان ديال الحليب، ما كنسخنوش، كنديرو مع الصهد، كنديرو عادي. كندير بيض بيضة وكنحتفظ بالصفر. كندير جوج معلقات ديال السكر، جوج معلقات ديال الزيت، كندير معلقه ديال الخميره الخبز، كندير sachet ديال الزهر، اللي عندكم vanille من الاحسن. كندير معلقه ديال الخميره ديال الحلويات، كندير معلقه ديال الزبدة. هادو هما المكونات. كنزيد 4 الكؤوس ديال الطحين، force صافي. كنديرها في العجانه، والطحين على حساب الخليط، يعني الا بقى لكم شوية زيدوا. معلقه ديال الملحة هي اللي درتها في الاخر. كنديرها في العجانه وكنقسم العجينة على زوج، وكندير جوج معلقات ديال الكاكاو تلمر، وكندير معلقه ديال الحليب باش يجمع ليا العجينة. ما تكثروش بزاف، من الاحسن العجينة تبقى شوية رطبه ما تكونش قاصحة. صافي كنغطيهم وكنخليهم حتى يتضاعف ليهم الحجم ديالهم، والعجينه كما غتبان لكم في الفيديو كتكون تتلصق. وصافي. كنديرها في سطح العمل، كنتسرحها بحال الخبزة، كندير فيها ديك الشوكولا، العجينة اللي بالشوكولا، وكنجمعها. هي راه سهلة في الخدمة، كتجي رطبه وكتعاونكم، يعني ما كتجيش يعني ما فيها الزيت وداكشي، كتكون رطبه تبارك الله، كتجي زوينة وساهله كتمونطيها. صافي جبت الدلاك ودرتها على مستطيله، وما تخليوهاش غليظة بزاف، يعني بحال اللي كيبان لكم في الفيديو، خليو واحد شوية تكون غليظة. قطعتها على شكل كرواسون، انا راهم درتهم كبار، حاولوا ديروهم صغيورين باش يجيكم زوينين. انا راه درتهم كبار بزاف ومازال غاديين يزيدوا يكبروا ملي غاديين يخمروا ملي غاديين يطيبوا. صافي جبت الشوكولا ديال الدهن، قاديتهم هكا بيدي، الا بانت لي شي حاجة ما مقاداش درت الشوكولا ديال الدهن وكنلوي. ما تزيروش يديكم بزاف باش تلقى فين تخمر. وكيجيو البنات رائعين جدا الوليدات في هاد الصهد هذا، لشرب الشاي، شرب قهوة في العشية. ساليتهم وغطيتهم وخليتهم حتى تضاعف الحجم ديالهم. وداك الصفر ديال البيض اللي بخليت قبيلة، درت فيه شوية الحليب ودهنتهم. واحد الوقيته راني درت الفران كيسخن ليا على 180، راهم دغيا كيطيبوا، ما كيشدوش الوقت في الطياب، ردوا بالكم معاهم. صافي هما راهم طابو، كيجيو رائعين رطبين مشكلطين، كيجيو اكثر من رائعين. نتمنى لكم البنات تجربوهم وتخليو لي في ال commentaire كيفاش جاوكم. ما تنساوناش بقليب partage، تشوفوا فيديو جديد ديال الحليب. ما كنسخ.